تيديروا القرعه، كنصيفطها بلا قرعه. عندي السفير صاحبي ديال السعودية كان تعطيني الفيزا ليها، صيفط فوق 25 حجه. ودابا انا كنجي يوميا وانا كنشوفو مع والدي زعما مزيان، ما شفنا حتى شي حاجة خايبه. في الحقيقة حنا كنقولوها الحق، ما كنشوفوا الشريف مزيان مع والديه. يمشي لينا قال لك غنبقى هنا تنتشافى ومرتاح معاه وكلشي. كيشرب الماء؟ كيشرب الماء. دابا 5 ايام هذه باش بادي. بانوا الظواهر. الحمد لله، الحمد لله، وتياكل مرتاح، نعس مزيان، الحمد لله، الحمد لله. اللهم امين. الله يجيب الشفاء. النهار اللي بان فيا السرطان، الله يجازيه بخير خير وما يتنساش، بان فيا السرطان مشيت للطبيب وتبعت هنا، ما عمري درت الدواء ديال الطبيب. عندك جوج بزاف، الحمد لله، كنحمد الله ونشكره. دابا ما بقى فيا ولا، الحمد لله، الحمد لله والشكر لله. هذا السيد هذا عنده المعجزة عزيزه عند الله سبحانه وتعالى، وما عرفها الا الله سبحانه وتعالى، وجزاه الله ربي كبير، الله يجازيه بخير، الله يطول عمره. الله اللي غيخلصو. انا عندي فم الرحيم عامين وانا في السويس في مولاي عبد الله، دابا جيت عند الديوان الحمد لله، بنتي عامين هذه اللي جات عندو الحمد لله الشكر لله، بلا فلوس بلا رشوة. الطبيب كلانا هو راه داك البركة كنعطوني ديال الله سبحانه، ما قدتناش مليون ما قدتناش 4 المليون، هو كيعطي البركة قليله، هو ما كيطمعش فينا، الله يكثر خيره، الحمد لله والشكر لله. انا كنشكر الشريف، انا عام ونص انا متبعة مع الطبيب، والطبيب ما دار لي حتى شي حاجة. من نهار جيت عند الشريف المكي وليت كنعس، وليت كلشي، وليت مرتاحة. الشريف المكي مسكين كيعالج اللي ما عندوش، وداك الشيء اللي كيعطينا ما كيقول لنا حتى شي حاجة، وكيساعف الناس واللي مريض كيساعفو، وكنشكروه بزاف بزاف. 5 مليون عطيتها وهربت على ديك عند فتيح. لمن عطيتي 5 مليون؟ الطبيب. واليوم هاد الشريف عاد عطيته وخدم ولا قانع به، واليوم راني تشافيت عندو ونشرب الماء ديالو. ما كملت 15 يوم. بان داكشي مزيان، بان داكشي عندي مزيان، واليوم نشكروه والله يطول عمره والله يخليه لينا. حجري هذا ذاك المرض الخايب. وهلكونا الطباء. في عمره شي 4 سنين قل 3 شهور، وبديت الباب درت ليه العملية راه فاتح لي راسو، وخرجوا لي من السبيطار قال قلت لي مراكش، وتبعت ليه في مراكش. تعالوا قالوا لي سيروا تنعيطوا لكم، راه باغي نديروا لي الاشعة، بعد مشينا تنسوقنا الورق ديال الاشعة، قال تنعيطوا لكم. دابا اليوم هذا تزعل الدري ما تكدلوش، جينا هذا الشريف دار لاباس، بقينا تنجريو عندهم قال لك جايبين rendez-vous، طاح لنا الدري راه باقي مجرب الدرك هكا، واليوم راه سابح شوية بخير وعلى خير الحمد لله. عاد يجمع رجيلاته، كان عاد ليا هاك لين يموت غدا يموت، ودرك عاد جمع رجيلاته بخير والحمد لله. والشفاء بيد الله. وهاد الزاوية ديال المكي الترابي الله يخلي لنا دوانا بلا حتى شي حاجة، الله يرحم والدين ديالو، الله يوقف معاه، الله يرحم والديه. انا تحت الكلوه ما بقى لي والو، تزيد في السبيطار ما بقاليش، ودابا جيت هاد الزاوية رانا الحمد لله، اللهم لك الحمد، وقفت على رجيلات بخير، اللهم لك الحمد، الله يخلي لنا ما فيه حتى شي حاجة، راه يداوينا بلا شي بلا شي، راه واقف معنا، الله يجازيه بخير، الله يخليه لنا. الله يشافي، الله يشافي لنا وليدنا وليدات الناس. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.